السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين الكرام، متتبعين قناة الدبير تعليم الكهرباء. اليوم ان شاء الله غنتكلم معكم على واحد العطب تيكون في الديجانكتور قاطع التيار. في هذه الحالة فاش كتبغيك في الكتله هذه ما كتبغيش تحبس، ان شاء الله غنشرح لكم الطريقة ديال الاصلاح سهلة وبسيطة. ما عليكم غير تردوا البال ان شاء الله وراه غتستافدوا كاملين. نحيدو هاد الفيس، نحاولو نحلو الديجانكتور. كيتحل من 4 ديال الاماكن. ما عليك غير تشري هاد ريكسون. هاد البرودوي هذا كيتباع في المحلات، موجود عند اصحاب السيارات، اصحاب لوازم السيارات. ترش عليه شويه ديال رشاشات خفيفه على هاد الجهاز الاسود. نتمنى ان شاء الله تكون العطب تحيد وتستافدوا كاملين. عمليه سهله وبسيطه، عليكم غير تردوا البال ان شاء الله بلا ما تضيعوا الديجانكتور. شحال من واحد تيوقع ليه المشكل بحال هكا وتيقول لك الديجانكتور مشات وغيولي يتكلف يشري ديجانكتور اخرى بثمن غالي. اللهم يصلح هادي، وغتضرب ليه المود بدا ان شاء الله بدون اي عطب وما تخليه حتى مشكل. نحاولو شويه بشويه نرجعوها بلاصتها كما كانت. كيف كتشاهدوا المتتبعين الكرام، رجعوا كل حاجه لبلاصتها. نتمنى ان شاء الله العمليه تكون نجحات. ان شاء الله دابا الزر الاسود غادي يولي يلصق وغيدوز لك الضوء من المداخل المخارج ديال قاطع التيار. كيف كتشاهدوا المتتبعين الكرام، العمليه هي دازت بخير وعلى خير. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا. ما عليكم غير تفاعلوا معنا بالاشتراك وتفعيل الجرس وتخلي واحد كومونتير محفز ان شاء الله باش ناتيكم بالجديد ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.